السلام عليكم، شوبير ديزاد كالعادة معكم. مرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا des abonnés، نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير، كشف حقائق، كشف ناس اللي ادعى بانهم يدعاو هاد الناس باللي جاو يخدموا الجزائر، جاو يخدموا الرياضة الجزائرية. الناس اللي نقولوا حنايا مازال تبان لهم باللي رانا باغيينهم، هما يدعاو باللي رانا باغيينهم. يتبان لك في كاع القنوات ولا في الصحافة ولا في الجرائد، تصيب صحابهم يكتبوا عليهم، يقول لك الشعب ما كاش لا باغيكم. احصائيات، pourcentage، ال sondage، كاع نسميهم لكم. كاش اللي يبغيكم، ما كاش اللي باغيكم. نفرحوا نهار اللي نتوما تحبسوا، نهار اللي نتوما تروحوا ما نشوفوش وجوهكم لا في البلاطوات في قفص تاع الحيوانات ولا في الصحافة ولا في مجال الرياضة. حنا ما نبغوكمش، خاطر حنا نعرفوكم باللي نتوما من عاد جيتو نتوما. هاد الناس راهم مشرفين على الكره الجزائرية، نعرفوهم بلي من نهار اللي جاو هما وداروا، قال لك درنا les équipes. من نهار اللي بانوا هما بان الشري والبيع، بان الفساد في الرياضة الجزائرية. من نهار اللي بانوا هاد الناس من 94 ورواح بان الفساد في الرياضة. الناس كانت تشري des présidents اللي يشروا les matchs، نعرفوهم سبحان الله. les présidents راهم حاكمين هما الرياضة، و les présidents اللي كانوا في الرياضة اللي راهم des clubs دروك كانوا هما يبيعوا لهذو الناس اللي مشرفين على الرياضة، واللي مشرفين على الرياضة كانوا يبيعوا فانيك، كانوا يشروا ويبيعوا. اي اليوم انا كي غادي نحترمك، اي يقول لي اليوم انا كي نحترمك، انت نعرفك باللي خاين، انا كي نحترمك ما غاديش نحترمك. انت خاين، انت سراق، انا كي نحترمك. انت تبيع وتشري، انا كي نحترمك. انا راني président، بعت لك وشريت عليك، وبعنا وشرينا وتفاهمنا على les équipes باش يطيحوا. انا كيف غادي نحترمك اليوم؟ انا عارفك كي داير، تعرفني ونعرفك، نعرفك خامج وتعرفني بلي انا نشري ونبيع. انت كي غادي نحترمك؟ انا اللي راهم رؤساء الرابطة اللي درتهم انت رؤساء الرابطات، رؤساء هذوك الرابطات الصغار، les ligues، les présidents des ligues، هذو كاع كانوا يخدموا معاك، كانوا يخدموا لك كيما داك اللي جبتو. نعطيكم معلومة صغيرة برك، شفت واحد قالوا لي عليها، والله العظيم ما شفتها واش تاكو هدرتها فم فم، بصح نشكر الناس اللي قالوا لي على اشيو. شا قال لهم نهار اللي دات فرنسا، دات coupe du monde؟ شا قال لهم؟ قال لهم فرنسا تخدم هاك، قال لهم كل واحد في بلاصتو، اللي يستاهل مسؤول يستاهل، اللي يستاهل تدريب يستاهل. انت تستاهل ذاك المنصب اللي راك فيه، انت تستاهله، قريت، راك قاري، عندك ديبلوم باش تكون، راك عشت الا مكون، راك عشت الا تفورمي اللعابه باش يولوا في ال nationale، باش يولوا في l'équipe A، راك عشت الا لازم يكون عندك diplôme plus 6 تاع يكون عندك ديبلوم واحد، ويكون عندك تكون قاري ال bac plus 17، ويكون عندك تكون انت تستاهل ذاك الديبلوم، تستاهل ذاك المنصب اللي راك فيه، تدي في الدراهم باطل، تستاهله. انت على ما تهدرش نهار اللي داروا ماجر entraîneur، على ما تهدرش، على قلت بلي خلوه يخدم. نعطيك انت اشو راني نهدر معاك، زتشي راه على الطريق الصحيح، تستاهل. على ما تهدروا الصح، قول الصح ولا تجو غير تضحكوا تغمزوا بعضكم بعض. mais كانت l'équipe nationale تخسر تغمزوا بعضكم بعض، تفرحوا mais l'équipe nationale تخسر، وتزعفوا mais فرنسا تخسر، mais فرنسا تخسر وتفرحوا mais فرنسا تربح. فرنسا واه هذه نقولوها ونعاودوا، فرنسا عندها المسيرين، عندها الراس يخدم، فرنسا عندها cerveau مليح، فرنسا عندها الراس يخدم، عندها مسيرين، عندها المناصب تاعها يسيروا. نتوما ما درتو دعموا في مسير هاوي مشي عارف روحو كاع وين راه رايح، خاطر على عاطيكم مناصب. مشي انت، مشي زتشي جابك انت اشيو، انت مشي زتشي جابك، جابكم ماجر، داركم جابكم ماجر، حطكم، انا على بالي حطكم ماجر، خاطر علاه دعمتوا الفساد باش خلاكم فما، تدعمتوا وحطمتوا النجاحات باش روحتوا نتوما قدرتوا ديروا. انا على بالي انت كنت تقرا على، كنت باغي دير تكري حاجة جديدة. تاع الدافع اللاعب المحترف اللي هنا في الجزائر، الاحتراف في الجزائر. لاعبين، بغيت دير نقابة تاع لاعبين اللي هنا في الجزائر، ما حكمتلكش وحدك تقدر ت entraîner. المهم كاين الدراهم، وين ما كاين دراهم تروح. انا على بالي كنت توجد، كنت former في روحك باش تولي دير نقابة تاع اللاعبين، لاعبين محترفين اللي هنا، ماشي في الخارج، اللي هنا، اللي تعيطوا لهم هنا الاحتراف، تعيطوا لهم نتوما لهنا. كنت formé mais ما ستاش للبيع، قالوا لك ارواح خطيك، ارواح دير الدراهم واسكت، تظلي تتبع انت في هذو. على ذيك حنايا اليوم جينا نتكلموا يا مسيو زاتشي. مسيو زاتشي، بغي نقول لك كلمة. ما جاش تيكون باش تقعد شهر ت négocier معاه باش يوخر من التدريب، شتا يكون؟ ولا حتى لميتولو الدراهم عيطتولو؟ ما جاش تيكون. قلنا ما جا، سبحان الله، ما جا entraîneur كالمدربين الاخرين. في الليل تحبسه، في الليل يكمل ال partie على 10 تاع الليل، 10:10 يكون حابس. الو c'est bon، ça y est شهر coupe du monde لعبت، coupe d'Afrique لعبه جايه، انت مازال ما كملتش مع ماجر. مش انا عارفين علاه ما كملتش معاه، مش انا عارفين. انا نقول لكم ونعاود، خاطر ماشي زاتشي هو اللي عند ماجر، ماشي ماجر عند زاتشي، باش نقولها لكم. وماجر نهار اللي دار لهم تهديد قال لهم لو كان نوخر انا الفريق الوطني يدقدق، صح؟ شو كي غيدقدق فيه؟ ما غاديش نكاليفو coupe d'Afrique، راكم تقارعوا نكاليفو coupe d'Afrique، ما غاديش نكاليفو، رانا retard، رانا retard في ال retard تاع ال retard، رانا retard في ال retard تاع ال retard. شو كيفاش يمشيك؟ شو كي رايح علاه؟ مدرب normalement يكون كوراه جا وراه يوجد صوالحو وحط كاع صوالحو وصعيق بسم الله هي قلع. نعاودها لكم، فرنسا 2016 كانوا قادرين، 2016، 2016، 2017، 2018 كانوا قادرين يطردوا ديشون، بصح صابوا الوقت. شو 2016، 2017، 3 سنين صابوا، 3 سنين صابوا الوقت كثير. قال لك كون طردوا ديشون نخرج ديشون ويجي واحد اخر غادي الوقت يغبنا. بصح شو 3 سنين، حنايا باقي لنا يومين على ال match officiel تاع qualification تاع coupe d'Afrique، مازال ما جبناش entraîneur. نقارعو حتى يجي ماجر يخمم الا يوخر ولا ما يوخرش، نقارعو اللقجع لا يوخر رونار ولا ما يوخرش رونار، في نجيبو رونار. إيه كأن ما كاش خاطر علاه هو راه حاصل يقول لهم نجيبو رونار؟ علاه؟ لا نقول لكم، رونار عنده حبيبو اللي جابه هنايا الجزائر اللي يسمع، جابه يتعامل معاهم يجي معاهم، خاطر علاه؟ يقولوا له كول واسكت، ما يجيبوش يجيبوا مدرب. شو جابوا؟ شو ما نروحوش بعيد، بوراس entraîneur تاع الفريق الوطني تاع المدرب تاع les gardiens، شتا قال لهم؟ قال لهم انا ما نخونش بلادي، ما نخونش الدراهم لبلادي، ما نخونش الدراهم، ندي الدراهم وما نخدمش. خاصة بالناس ما تخدمش، الناس قاعدة تدي بالدراهم. انا نعطيكم حاجة بانيك، سعدان في ليون تلاقى بواحد هنايا ولد بلادي اسمه عبد الله، تلاقى به، قال له الشيخ، قال له كنت نبغي، قال له كان عن carrière شباب، قال له درت carrière شباب، قال له كنت نبغي، قال له بصح دروك ما، قال له انا راني ندي في الدراهم، قال له هذه الاتحادية ما غاديش تنجح وما تروحش بعيد، قال له هذه الاتحادية تاع ماجر ماشي تاع زاتشي، قال له ماجر هو رئيس اتحادية، قال له باش نعطيك هذه. سعدان قالها لهذا السيد في ليون، اقسم لكم بالله العلي العظيم. شو قلت له؟ قلت له خطره اخرى، قال عمر لي كاز عمر، نهضروا نشوفوا كيفاش عرفت شو وين وصلت. اما لا حنا مدرب مازال نقارعوا اللقجع، نقارعوا ال manager تاع اللي جاب لنا الكراس، فاني كيشوف القجع يتفاهموا كيفاش الدراهم، كيفاش يدوا الدراهم، كيفاش يديروا التحويلات تاع الدراهم، كيفاش لهنا يقول لهم انا ب60,000 اورو والهيه يدي غير 20,000 اورو وكلش يتحول في البنكه تاع مارسي. كيما بزاف صوالح، بزاف واحد الامور شوية من بعد نتكلموا عليهم ان شاء الله بربي. هذه هي، وهادو لازم ما ننساوش اتحادية زاتشي لازم تصدي، خليها تصدي اتحادية زاتشي، ما تنساوهاش، ما تنساوهاش، ما تنساوهاش، باش نوصلوا ونطردوا هاد الناس، لازم نكثروا عليهم باش نطردوهم، خاصة الناس تاع الفيسبوك و les abonnés تاعنا. طاكو هاد الناس. صحيتو، ربي يحفظكم.